في غادي تولي نزول مرة فلاون كنت كنت ياك غادي تولي في مطاف إطوال أمازيغ ذا روبورتاج نظن نخدم غف كوبانيث لونيام ميمي كوبانيث أكيد نتا إتام قران تاكلان تنهي الولاية تزيوزو فيا كين نشرني مليح غف كوبانيث كين ذوين أريد هارون ذينا وذا نغفيد ومازال في دعوة نكيني ثاني تمثال تاطاس مين كيني ذيون سك خدامن تخباني ثكي فيكي ثانا تمثال تاطاس غاف تخبانيث لونيام فيكي إذن هكا نيت ان تروازيام كاتريام روبورتاج هيكي إذن هكا غاف تخبانيث لونيام ميمي ساكين سوا كن لا روبريز صغور لو بي دي جي يبغى يخدم لنا ذي روح يعقند اون روبريز دكوين يدينا نتا لو تروا هادو غالي خدامن غالو خديمن سن إمين يخدمني كي توقنعنا راه سوين يسندي السرس لو ديريكتور جينيرال تكوبانيث لونيام عفايا كين هي اساكين روحنا غير دينا غير البورطاي غير ودايسين البورطاي يلدي ومعنا يخدمن وخشي من هنا ذينا دولي مذي في كوناثين ذي وندن هكا سينا سي ودايسين ذاغنينت ذي البورطاي الكوميرسيال نودايسين ورانت ثديانين النظام ايمين ذي البورطاي غاف 6 الصباح يلدين البورطاي نودايسين يلدين البورطاي لي زونيتي دو برودكسيون اكذا نيت لو بورطاي لونيتي كوميرسيال يلدي البورطاي كين غاف 6 يلدي البورطاي ذا لا ديريكسيون جينيرال اللي تمثلنا وكذا يديرون غاردينا لا ديريكسيون جينيرال دي مزوره وفند البورطاي الجوان الخمسة كني 6 يلدي 5 الصباح 6 الصباح كني يلدي البورطاي لا ديريكسيون جينيرال وشد السلسله يوكن يخدم من هاث عمار واذا نهني ران قراين سنه كني يخدم من أدجزن البورطاي وثغلقن ومعنا يخدمن مع كان السوم الثاني وكن وترانا البورطاي نثني وتلاعنا وتستشينا على البورطاي نثني ذيك قراين سن خدمن بلان سن بلان سوي 3 دون بلان داكسيون سن ذي البلان داكسيون سن نخدم لونيام ويخدم على ذينا لو بوين كفايه دغلقنا بورطاي نهني مع كان نسو مثلا مع كان نسو مثلا مره يوكن البورطاي هذا يفتح ما يبغى يفتح وين يبغى هذيك يكشم ديال سا غيقنع اكن يكشم نتا انكشمو لازم نكون ما الا يقنعنا ما الا واش سوا يسكزمر غيقنع ولكن هذا نكشم على داخل تكوباني ثوان روبروني لو ترافاي ومعنا ولاش وين يكشمن يخدمن سون سوليدير كلانيت يارسن ونند 2 بوين يفيد نفا ولاش مارشاريا في لاسنت لي 2 بوين كين ذا شوثنت نند الديبار دو بي دي جي اكطويل اي لو ستاف تكنيكين سيركولانيت لو ستافينس ذاغنينت لانولاسيون دو شوماج تكنيك افايا كين يدفع يخدم لونيم طونك ويورنا راه لي ريفونديكاسيون كينسن طونك ساتيسفين تاعها اخدم لونيم ويتوغاليرا هفيه افايدك يدفع وخدم لونيم ماذا قلنا ثوراكين نغد اد نغال غير لو روبورتاج إذن هكا سوا دايسين ذاغنينت لو روبورتاج إقلان كواث مثلنا إذا تشجعان سي لا ديريكسيون جينيرال دي تيزي وزو ذاين على دواليم يذنا في مطاف إطوال أمازيغ قيمة ديالنا ملا ولكن أدواليم ثيونا ثيناكين ذي سودرين يتفاف كل يوم دا شي يتفاف وتمشي الترونسبور وذا ولا مشى دي روح هو التدريب اخر في بنينيا نكوني غاساكي بلاد داكور داكيا اكلا زدا في بورطاي لونيا ابورطاي يفتح يلدي ولا شويه غلق عطاكم الصحه ولا كان في التمثال يظلي لو 30
ils ont affiché un chômage technique نند ونسعارة ذا شو أنخدم أفغاني خدامن en chômage technique. يظلين ils ont affiché شكان l'affichage أما ذي الراديو تيزيوزو أما ذي لا بريس ناناش بلي كل الثروة سي لا ريبريز دو ترافاي يخدم أخدم رسا مازال يستقسي ذا شوتش لا ريبريزاكي يفقد في البريكولاج ويجيمو غينا تفهمن بليك يخدمن ونقارن نعيا ذي البريكولاج ذا شو يبدلن ذي كومباني فاكيم سيلترون ترسا اي غرف شوف هذا خدامن اي غرفني درو ذي كيما فاش مستقسيني خدامن اش قارن انوال ذا شنو نخدم ثمسالت مازالو تفرارا اما على حساب هاك الغرض في جاجه كنفهمو ودي فريو الشمك مي هذو غالب ثقيم بوين دانتيروغاسيون بوين دانتيروغاسيون ونزر على الوغ في راه يتمثل الشوماج تكنيكي كيا يتخدمن باسكو يسهل هاد الصفه هذا خدام شوف كان شوماج تكنيكي خاطر ماشي اللي تيكلت اشاك فوا ميلا بلوكي لا سيتياسيون اشاك فوا يتساغن حاشا خدامني مسكينه مجدوح يكفى باسكو خاطر هنا كتجرب باللي كلا تحبوناي ذي الميم جروب يسعى ما سيتياسيون بلي كراف دو لونيال مي جامي سي فريمون شوماج تكنيك وجراسنت تخداني تمزوارتك نطر مليح مليح ذلوني بالعباس تغلب لونيا ما كنت نطر مي جامي سي فريمون خدامين اون شوماج تكنيك نكوني هذيك سكواس نفغ مرفايد لو كونجي سمحنتي خدامين جان كونجي سن 2020 ذات سنة في الحواد خداني فاكيا ونزرارا افايا كيف يدفعو خدام اون يتسونا في دريس مشتي اسميت دلو حرداكيا اسميت فاني خدامن افغون دو 2 بوين دو ريفونديكاسيون الساكيا ان ديفلا فريلي في 2 بوين دو ريفونديكاسيون خاطر ما الا ادا في شويه خدامن لا ريبريز تسول في شي فيت فاني خدامن وكاين ريبونس في خدامن ويتهدر في الكلونيزي اكو لي بيرتيرباتور مثلا سي كراف الشهلاكيه اخدام ويسعر لي كلون اخدام يدوكل الكلون ياكي اللي كان رغرون ولاش لاقي الكلون بان تيزي وزون على ميرابو نون تيزي رشيد اكل مره اسميت فاني خدامان وبديتي كاع كورنا راه الزيكين الاربعه انا في راه ندميش اليوم في فرحونا ذا في الدواله الميرابو الطيف مايف النصيريه الصحاب واقنون اكل مره يخدم الدنيا مفهون دا كوميون ولاش لي كلون خدامنيش عينا راه لي كلون قلنا كان ذيك قراينون الور الى عناية ولد شغل رسل في مسلاينا كيا ويكسولنا لا ديفيزيون عندي قلنا الكلون عندي لي كلون يخدمن ذي العيب في مسد لي كلون ونسعر لي كلون خدام يدوكل خدام يفوض في الحكيس هي مثلا في الحكيس في ديفو خدام اسمي ديفو خدام لا في الكونيا سي سينديكا دونتربريز لا ريدي سو خدام ريدي سو خدامين لا وريدي سو خدام راني اليوم ما يبغى ربي كان نكمل الا ما ساتيسفيد لي بوين دو ريفونديكاسيون اي بيان في ديفو خدام اي سي دو بوين دو ريفونديكاسيون كي سون لوجيك اي ليجيتيم هي مثلا ولك تشمثارا فيلاد ولك تشمثارا ذي الشغل نسل نكوني الساقي اطاسيك جعلن باللي الساقي غاد ميقرني خدامان الناغن واش ذيك الشما واكل ديك الشمغاره كيف ما فينا وانت ديريها ويبغانا ذيك الشما تنتبوه تلديه ويبغانا ذيك الشما تنتبوه تلديه ميدا شو وينك نايك الشمن وكبلا ذيك الشم الى انا يزول ادي عالدغر دي قلنا اشي ما رايكشم ادي قلنا اشي ما رايكشم ولاش بشريه
ماكن في عميدنا شي 30 نوفمبر الساقيه يظل البي دي جي نتكباني ثاقيه ما يسولي تقول لا ريبريز ايلين الساقي الطروا الوغ ما كنت ولا ماكو مرار اثني خدام نروح نداكو مرار بور الطروايه مي اثنو بورطاي يفتح يوليك شي مرار داخل بيرسونو كان طرافاير نا انتردي اسون فرير باش ما يكشي مرار داخل نكني خدامنا شكار نكني لي دو بوين دو روفونديكاسيون مازالو ساتيسفيتير الفيرا يونو ديال راه في اللاسد الساكا شكار نكني نكمل ديك من نو بارابور دو بوين دو روفونديكاسيون يكون تشوغالير دفير ونتشوغالير الخدمه امر عند الجواب في اللاسد نكني اوطونك سانديكا دونتربريز نطف ثمن وخدام ايا كان يديسيديو خدام نكون اني اللي زدت سن ماشي زدت سن اللي ثورا باسكو سي اون روفونديكاسيون ليجيتيم لاني تسوتران نطون اوطون سانديكا دونتربريز اثنا تشوالي مسي لا ماجوريتي دي ترافايور اما كان يقار بلي سي اون بوانيي نو 200 300 الساكي سي 1700 ترافايور نو سي 1700 ترافايور يا جو ساسيو يونيك شي راه تشوالي من بورطاي يفتح يونيك يغلي قرا نشاولي الصباحيه اوني يبغى نادي يكشم خاطر راه مولش دون طراب لا ليبرتي طرافاي اون كليو طاك سانديكا نشاولي اوني يبغى نادي يكشم اوني تقنعن باللي كادي يكشم داخل غادي يتفضل يونس يحب ساره والحمد لله تشوف راه خدام ندوك لكم رافيون ووال ماشي ما كان يقرشي دين بواني نال شرا ذي خدام اللي ما كنت يفوان افلا موفيز جيستيون يا كيلا دي شوف هذيا ديفيد سوترن لو ديبار لو جيستيونير هذيا ديفيد سوترن l'animation du congé technique et Y'en a marre du PDG, y'en a marre du PDG, y'en a marre, y'en a marre, y'en a marre du PDG, y'en a marre du PDG, y'en a marre, y'en a marre, y'en a marre, y'en a marre. نقولي لنا تروحا، نقولي لنا تروحا، تروحا، تروحا. ناكلين لنا تروحا ناكلين لنا تروحا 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 ليش ديك الله تروحا بيديجي ديكاش بيديجي ديكاش بيديجي ديكاش بيديجي ديكاش يمشي بالناجية شو ما تهدر بس تقول الميروحين نشكا نكون لاجئين الميروحين راه نغالى الخدمة لونيا ما كيما كاينش لونيا ما يخدمن نكون ذي خدامن يا وني تلقى تروحهم وتستثمر ماري لونيا مقرف في الاول صحيح تمشي بلاد أكني دولا مهملة ذي ثوكنا فينا كفاية سي لا ديريكسيون جينيرال لونيام سي داغني سي ودايسين سي لي زونيتي دو برودكسيون كني دولا مي خدامن ذا شو لا تعاقبن ذا شو لا مغرى سوالن غير الديبار دي جيستيونير كاين سوالن غير le départ de tous les gestionnaires, l'annulation du chômage technique, akin twalem farzad même la BRTV rina غير ودايسي akin دوالم ذي ثقونا فينا كي كلنا تيذون نساعد دايا كفايا نسلام اللي هاتنا الله في السوسي في اللون نسلام هذه لي وضع الميساج نخدم من سو مثلا لونيام بارميون كيني وكواياكي ند دو بوين دو ريفونديكاسيون مو ساتيسفين ترا يخدمن لونيام وتسوغالنا راه غير خديم نند ولاش مارش اريير ذكوين إدوالا ماركولاني ذي ثقونا ثيني دوالا مرة نانا يخدم لونيام دونك او ساتيسفين ترا لي دو بوين دو ريفونديكاسيون نا نكوني مارش اريير نتسوغاليرا نكوني ذكوالنا غنتسوغاليرا ناد لي جيستيونير إكساوضن تاكو باني ثرواني كيف لا كان خاطر تاكو باني لونيام سننت مرة الجزائريين تاكو باني جهدن تاكو باني إكسان برودوين السوليد تاكو باني اونيغان وتفضل ميم با البرودوين ساتي ضغط امش يثوض غالي حاليكي ندات لايكا امش الصوت كوباني اللونيام تحوي سين بارتنير امش الصوت كوباني اللونيام هواي كي كوي كيف لايكا لي جيستيونير كي ذويكا كي ايتي صوت غير وياكي صوت تحل على ليشيك ils ont réussi seulement l'échec
افايا كي يخدم عيان نانا ثورا كي باسطا لي جيستيونير كي الا قد روحن و لانولاسيون دو شوماج تكنيك يواكنون سيلي راه سي تان با وين اراد ياسن مثلا تيستمثين اكاني ودار ثاقيرا نروبورتاج كي ثان مرثي ويال وكذ اغدي تذعن افتوزين الروبورتاج كي يركل يعني تا وندينا وين يابونينا راه غادي يابوني على لاباجنا نا لا شين نا يوتيوب سينا ارداكين وندينا ثان مرث نوان تشاو.